اخذنا بالبداية تعريف ال phonetics، وقلنا ال phonetics هو اي علم يهتم بدراسة، هو علم عفوا الذي يهتم بدراسة الصوتيات البشرية وكيف يخرج هذا الصوت او الى اخره. And also we have talked about symbols, English symbols, because they are very important in the pronunciation. You have to know how to make transcription for any word. And we have also give you, we have also, and we also gave you many exercises. أعطيناكم بعض التمارين أيضا. So now let's hear new voices. Yes, Safug Rakan. Yes, can you read please for me these sounds, because they are very important, as you know. You have to know how to produce them. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. The first time entering this class. Yes, it's okay. No problem. Even though it's your first time, but I think they are. You have already talked about them. And you are good in them. Okay. How do we produce the sound? How do we produce the sound? E. Yes, and what about this? And this. Again, again, please. Is it a? Do you think it's a when I produce the sound fill, or I say sit? Is it a? Well. Yes. Can you please again, fell, fill, or I say sit, or I can pit. إذن هل هذا الصوت هو أ؟ أنت قلت أ، أ يعني it's something different actually. إذن هو مو صوت الأ، هذا هو صوت الكسرة، بالعربي كسرة. Okay, mister? Okay. Yes, again, this we are learners. Please do not be don't feel bad for yourself, Mr. Safuk. Please don't feel bad for yourself. As I said in the previous lectures, don't feel bad for yourself. It's normal. I make mistakes. You make mistakes. It's not you know, it's not bad. Don't feel bad for yourself. It's my first time. I am not good in. It's okay. We are learners. We have to make mistakes to learn. When I make mistakes, I want you to tell me, Mr. Muhammad, I think it's not right. You have to produce this and produce this sound or this word or this sentence in correct way. You have to go, you have to correct me when I make mistake, and you as well. Okay. Yes. I got attitude, and thank you for giving me this advice. Yes. Because we are all person here are students. Yes. We are learners, mister. We are learners. And then, yes, who can continue, please? Who can continue study reading for me these sounds? خلينا نشوف محمود. Yes, Mr. Mahmoud, please. Where are you? Here. Yes, please. The first one is feel. Yes. The second one is felt like sit. Excellent. Felt like sit and fit. Sit. Excellent. Now you are very good, Mr. Mahmoud, actually. It's not like the first time. Yes. Yes, go ahead, please. And we have Fell. Fell. Yes, fell and fell. Fell like 10, dead, وإلى آخره. We have here this sound, please. Full high. Yes. Full sound. This sound, please. The next page. Fall. Fall. Yes, it's fall. And this? Yes. Fall. Fall. Excellent. And what about this? Fool. Fool. Nice. And this? Fail. Fail. Nice. Today you are wonderful, Mr. Mahmoud. Thank you, sir. Yes. Yeah. I see many differences in your pronunciation first time and now. I think you have You have a great benefit. Yes. Go ahead. Yes. Foul. Foul, not ow. O. Foul. O. Foul. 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 Yes, not ow. O. يعني مو او او عادية. Foul. Yes. Yes. File. Yes. هذه الاو. إيه يعني لفظت هاي جواها. Yes. Foil. Yes. اي. لا، not اي. انا هسه بعدني هنا يعني مش يعني دقمز وحده يمكن. لا، انا مخلي لك لون اصفر استاذ محمود. تمام. Foul. Yes, او. Owl. Yes. This Foil. Oh, excellent. I think the last ones are easy. We have cat, cat. Yes. نزلت لكم الفيديو. It's a very important video. You have to watch it. Cut هذا الصوت اللي هو صوت الثمانية، شلون يشبه حرف رقم الثمانية بالعربي، يجي يطلع من البطن هذا. Cut. Cut, yes. And هذا اللي احنا قلنا عليه دائما يكون على شكل ur او ir، مثلا cat، bad، fad والى اخره. وهذا الصوت اللي احنا قلنا به ارتفاع، هذا الصوت دائما يكون بارتفاع وبعدين انخفاض. Cat, cat، pat، pat، ويكون دائما على شكل ar. وهذا الصوت عندنا هو اللي هو ايا، الصوت اللي يبدا بكسره، تيا، وهذا ايا، تا، تا، تيا. شوف هذا تيا، تا، هذا او ال ال او عفوا، عذرا، احنا مو ايا، ايا، اوا، تاوا، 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 تاوا. وهذا قلنا عليه صوت ال schwa. وشوفتكم ايضا فيديو، هاي الاصوات كلش مهمه. طيب، احنا تقريبا خلصنا ال chapter الاول، بانه هاي العلامه دائما وجودها بمعنى ان الصوت طويل. هذه معلومه it's very important. You have to know that this colon means that we have long vowel. يعني هاي العلامه دائما تعني بصوت طويل. طيب، اليوم احنا راح نبدي ب chapter 2 ان شاء الله. Chapter 2 كلش مهم، اللي هو يتحدث عن ال organs of speech، اللي هي اعضاء النطق. وهاي اعضاء النطق اخوان جدا ضروريه، مثل ما تشوفون هذا الرسم. هذا الرسم طبعا يعني as you can see right now، هذا الرسم طبعا مهم، ركزوا. اولا، اول شيء عنوان الفصل هو ال organs of speech، اعضاء النطق. تشرح لنا، تحدد، تخلينا رسم مثل هذا، تحكي لنا عن ال vocal cords بطريقتك الخاصه، وعادي منين ما تجيب معلومات تجيب، اهم شيء تكون صحيحه. تحكي لنا عن ال palate. يعني الفصل الثاني هو كليته راح يكون عليك، انا راح اشرح اليوم وايضا انت باكر راح تعيده. الغايه من هذا الموضوع انت تعرف حتى نهيئك تهيئه جيده للماجستير. انت ان شاء الله من تقدم للماجستير او تنقبل ان شاء الله، سواء داخل او خارج العراق، اكيد الدكاتره راح يخلونك تسوي presentation، فحتى احنا نخليك نهيئك تهيئه 100%، سواء اذا تعمل لي على Word او تعمل لي PowerPoint، مو مشكله، عادي، انا ما عندي مشكله. المهم يكون رسومات وتوضيح، وانت راح تشرح المحاضره وانا ايضا راح اكون وياك ان شاء الله متواجد. حضر لابتوب، يا ريت يكون لابتوب يعني افضل المحاضره القادمه، واذا عندك لابتوب، واذا على الموبايل عادي مو مشكله، يعني مو it's okay. يعني الفصل الثاني طبعا هاي اعضاء النطق جدا مهمه as you can see right now. طبعا نجي على اعضاء النطق، ركزوا وياي. مثل ما تشوفون قدامكم عندنا اول شغله ال glottis. هذه ال glottis يعني تقدرون تكتبون لكم ملاحظات. هذا ال glottis، شنو glottis؟ ال glottis يعني هي فتحه داخل الحبال الصوتيه. شنو يعني glottis؟ It's a space between the vocal cords. هي فتحه داخل الحبال الصوتيه. ال vocal cords هي عباره عن شريطان اسفنجيان نقدر نقول عليه، واحد مقابل الاخر، ويسمح للهواء بالخروج. ويسمح للهواء بالخروج، وقد يسبب اهتزاز او عدم اهتزاز. يعني الحبال الصوتية هي اللي راح تكون مسؤولة عن اهتزاز الصوت، هل يكون هذا الصوت voiceless ام يكون voiced؟ مرات الصوت يكون voiced، مرات يكون voiceless، مرات هي مهتز، مرات غير مهتز. فشوكت يكون voiced وشوكت يكون voiceless، هي ال vocal cords هي اللي راح تتحكم به. ال larynx اللي هي الحنجره، اللي هي تشمل ال vocal cords وال glottis. طيب، نجي هنا، هاي اللسان، مناطق اللسان كلش مهمه، ركزوا لي عليها. مناطق اللسان، عندك ال tip، عندك ال blade، عندك ال front وال back وال root، ركز لي عليهم. نجي هنا، طبعا اذا تلاحظ بانه ال tip هاي وين هي مكانها؟ اول منطقه، ال blade هاي ثاني منطقه، ال front الثالثه، وال back هي الرابعه، وال root هنا هي المنطقة الاخيره. جيد، طبعا المنطقة الفمويه تسمى oral cavity، اكتبها يمك. ال oral cavity بمعنى المنطقة الفمويه، يعني شكو شيء موجود بالفم، شكو شيء موجود بالحلق، هذا نسميه oral cavity. عندنا ال lips، الشفاه، عندنا شفاه علويه، سفليه. teeth، الاسنان، ايضا عندنا سفليه وعلويه. نجي هنا، عندنا هاي المنطقة هذه الانفيه كلها نسميها ال nasal cavity. كل هاي المنطقة الانفيه، شكو شيء موجود بالخشم نقول عليه nasal cavity، بمعنى المنطقة الانفيه. طيب، نجي هنا، عندنا هذا الشيء، هاي المنطقة اللي هي سقف الفم. هاي المنطقة طلابنا الاعزاء تسمى بسقف الفم او ال palate. ال palate يعني سقف الفم، تمام؟ يعني سقف الفم، شكو شيء موجود بسقف الفم نسميه احنا ال palate. طيب، طبعا ال palate يقسم الى ثلاثة مناطق، اللي هي ال alveolar ridge وال hard palate وال soft palate او ال velum. ثلاث مناطق موجودة عندنا لل palate. المنطقة الاولى ال alveolar ridge، واللي تكون بقرب الاسنان. ثاني منطقة تكون ال hard palate، اللي هي ثاني منطقة بصف ال alveolar ridge. وثالث منطقة هي ال soft palate او ال velum، وهي المنطقة الثالثة من مناطق سقف الفم. طبعا ال hard palate تكون بيناتهم، ال soft palate تكون ثالث منطقة. وال soft palate منطقة كلش مهمة، لأن هي اللي راح تتحكم بالهواء، إذا الهواء يخرج من خلال الأنف أو الهواء إذا خرج من خلال الفم. وعندنا هذا ال uvula هنا أيضا، هاي المنطقة هي اللي تكون إيه هنا، it's the end of the soft palate، هي نهاية ال soft palate. هي تابعة لل soft palate، بس هي نهايتها يسمونها uvula من ضمن ال soft palate. مناطق ال palate هم ثلاثة: alveolar ridge بقرب الاسنان، ثاني منطقة ال hard palate، وثالث منطقة اسمها ال soft palate. وهذه المنطقة جدا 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 مهمه. طيب، هسه واحد يسالني يقول لي: استاذ، ليش تشرح لنا هذا الحكي؟ why do you explain to me these things؟ why do you explain to؟ العديد من الاساتذه، معظم الاساتذة ما يشرح هذا الرسم. احب اقول له للاستاذ: انت غلطان غلط كبير جدا، جريمة كبرى. انت طالب قسم لغة انجليزية وما تعرف شنو هاي المناطق. قسم انجليزي وتدرس صوت وما تعرف هاي المناطق، والله جريمه، والله جريمة بحق الصوت. زين، ولو يدري بيك بيتر روج يرفع عليك دعوه قضائيه. جريمة يا اخي، وراح تعرفون ليش جريمة لما ناخذ صوت ال bilabial او بعدين ناخذ ال labiodental. ال labiodental، يقول لك تعريف ال labiodental شنو هو؟ يقول لك تعريف ال labiodental هو الاصوات التي تخرج وتكون الاعاقة بين labiodental، الاسنان والشفاه، الشفتين، اللسان والاسنان، نعم، مقدمه اللسان and the teeth، labiodental، او ال dental اللي هو الاسناني، الشفاه العلوية والشفاه واللسان. مثلا ال velar، اصوات ال velar، ال velar اللي هم ال soft palate. يقول لك لما يقول لك the back of the tongue touch the velum، لما يكون نهاية اللسان تتصل بال velum. طيب، هو انت اذا ما تعرف شنو back of the tongue وما تعرف اصلا ال soft palate، شلون راح تعرفه؟ هذه جريمة هذه. جريمه. انت ما تعرف يا هو ال back وينه اصلا. هو ال back هذا وينه؟ ما تعرف بانه ال back وينه. لما اقول لك اصوات ال velar ذولا يابا شلون ننتجهم؟ ننتجهم من خلال ال back of the tongue touch the soft palate or the velum. يعني جريمه كبرى انه انت نعم، بالضبط محمود، ما تعرف انه هاي المناطق. هذا الرسم جدا مهم، شرحت لكم اياه اليوم اني. طبعا باكر محمود راح يكون عليه واجب ايضا، راح يشرح لنا هذا الرسم ويشرح لنا الفصل الثاني. طيب، نجي هنا عندنا تعريف مهم ايضا لازم نطلع عليه. عندنا فد شيء اسمه ال active articulators او يسمونهم ال movable organs، اللي هي الاعضاء النطق المتحركه. مثلا ال soft palate اللي هي تتحرك، راح ترتفع او تنخفض، تمام؟ مثلا عندي ال teeth، او مثلا عندي خلينا نقول ال hard palate. هاي ال hard palate هاي منطقة مو active، هاي يسمونها passive unmovable. ليش؟ لانها ثابتة. فاعضاء النطق المتحركة نسميهم ال active او ال movable، الثابتات نسميهم احنا passive. معلومة لك تستفاد من عندها. تعريف ال vocal cords، two small bands. طبعا يعني تعريف تطلع لي عليه، تقرا لي اياه، ايضا مهم، تعريف الحبال الصوتيه. وطبعا هاي هي الرسم للحبال الصوتيه مثل ما موجود بالكتاب. قايل لك شوف لما تكون المفتوحه او لما تكون مغلقه. طلابنا الاعزاء، انا دائما اوضحها للطلبه. I always explain to my students that vocal cords exactly as window. يعني دائما اقولها للطلاب، الحبال الصوتيه هي مثل الشباك. لما يكون الشباك مفتوح، يعني لما يكون الشباك مفتوح الهواء يمر بحر، هاي معناها الحبال الصوتيه متباعده. لما تكون الحبال الصوتيه متقاربه من بعضها لبعض راح يكون اكو اهتزاز، بالضبط مثل الشباك. راح نشرحها ايضا ان شاء الله بالمحاضره القادمه بالتفصيل الممل. طيب، عندنا ايضا ال voiced sound اللي هي الاصوات المهموسه. شنو يعني voiced sound؟ هي الاصوات التي يكون هنالك اهتزاز للحبال الصوتيه. voiced sounds هي الاصوات التي لا تسبب اعاقه، without vibration of the vocal cords. يعني الهواء يخرج بدون اعاقه، الهواء يخرج بدون اعاقه. مثل ما تشوفون، شوف الحبال الصوتيه لما تكون closed، شوف هذا هنا، هاي حاليا هسه هي closed، مغلق، يعني متقاربه. هذول احنا مو قلنا هي عباره عن شريطان سميكان؟ ها عيني، شريطان سميكان. هذول وينهم الشريطين؟ هذول الاثنين. هاي closed. من تكون متقاربين من بعضهم لبعض، قاربين من بعضهم لبعض، شلون الشباك متقارب من بعضه لبعض، راح يكون اكو اهتزاز. لما يكون open بمعنى الحبال الصوتيه متباعده، الهواء راح يخرج بدون اعاقه. الهواء راح يخرج بدون اعاقه، ما راح تسبب لي اي اعاقه للحبال الصوتيه. هاي هي الفكره من الحبال الصوتيه، لما تكون open او لما تكون closed. open معناها مفتوح، closed مو معناها مغلق، closed معناها متقارب، يعني closed بمعنى متقارب. يعني هسه لو واحد سالني قال لي شنو يعني closed، شنو يعني voiced وشنو يعني voiceless؟ ال voiced بمعنى ان الاصوات تكون متباعده، الحبال الصوتيه. بال voiced الحبال الصوتيه تكون مغلقه، متقاربه من بعضها لبعض، لذلك راح يصير عندي اهتزاز. ال voiceless الحبال الصوتيه تكون open، يعني مفتوحه، لذلك ماكو تقارب، الهواء راح يخرج بحريه بدون اي اعاقه، لذلك راح يكون voiceless. ال palate اللي هو سقف الفم، احنا ذكرناه شنو هو. ال alveolar ridge اللي احنا قلنا عليها المنطقة اللي تكون بقرب الاسنان، behind the upper front teeth، بقرب الاسنان. ال hard palate اللي هي المنطقة اللي تكون بالوسط، bony structure at the front part of the roof. the soft palate او ال velum اللي هي المنطقة اللي تتحكم بالهواء، قلنا عليها منطقة كلش مهم. طبعا هذا الرسم ايضا حلو جميل جدا، مثل ما تشوفون alveolar ridge هاي المنطقة هنا، هذا ال hard palate وهذا ال soft palate. شوفون هاي المناطق محددات لك باللون الاحمر بينات. ال teeth اعتقد واضحات جدا. اسنان علويه واسنان سفليه. ال tongue، مناطق ال tongue. ال tongue هو يعتبر اهم عضو من اعضاء النطق. It's the most important of organs of speech because it has the greatest variety of movement. أهم عضو من أعضاء النطق لأن لديه حركة متنوعة ويمتلك أكثر من موقع، أكثر من تغيير، يعني أكثر من حالة، لذلك هو أهم عضو من أعضاء النطق. سامعين بعض الأحيان لما الطفل يتجاوز، أبوه يقول له: والله لا قص لسانك. لما الواحد يتجاوز او لما يكون ارتفاع صوته يكون مرتفع، هنا ابوه او عمه راح يقول له: والله لا قص لسانك. سامعينها؟ ليش يقول له قص لسانك؟ ليش؟ ليش ما قال له اقص ال soft palate مثلا او ال hard palate؟ Why that? Yes, who can answer me? Because he said bad things with using his tongue. Because and when we cannot speak. Yeah, we can say any word without using the tongue. Any sound, not word, sound. Yes. Sound, yes, exactly. So we cannot produce just only one sound without tongue. The tongue is the most important organs of speech. Therefore, some fathers, they used to say, "I will cut your tongue if you speak again like that." دائما الاب يقول له: والله لا اقطع لسانك اذا عدت هاي السالفه مره ثانيه. ليش؟ Because the tongue is the most important organs of speech because it has the greatest variety of movement. لأن لديه أهم حركة في أهم أو أكبر تنوع في الفم، هو الذي يرتفع، ينخفض، يكون متقدم، متأخر، وإلى آخره. طبعا هاي مناطق اللسان ايضا ملون لكم اياها: tip، blade، front، back. استفادوا من عندها ايضا هذا الرسم. شوفون اللسان بالاصوات العله، شوفوا شلون يكون. طبعا هذا الحكي كله ترى راح ناخذه ان شاء الله بالتفصيل الممل، بالتفصيل الممل. طيب، لدينا ايضا تعريف ال oral sound. قبل تعريف ال oral sound، حسيت الماده شويه صارت معقده، خليني اعيد لكم اياها من البدايه حتى شويه نراجع لكم. انا حقيقه احب شويه اعيد الماده، اعيد لان شويه الاعاده تخلي عندك الماده، المعلومه تثبت. طيب، خلينا نعيد الفصل من بدايته. Chapter 2 قلنا يتحدث عن اعضاء النطق. So what do we mean by organs of speech? اعضاء النطق اللي هم اللسان وجماعته وسوالفه. عندك هنا هذا الرسم جدا مهم، مثل ما تشوف عندك ال alveolar ridge وعندك ال hard palate. طبعا هذين قلنا احنا بدينا من البدايه، نجا منا glottis، وقلنا glottis هي الفتحه اللي تكون داخل الحبال الصوتيه اللي يمر من خلالها الهواء، يعني هي عباره عن ممر لدخول الهواء، او لا، مو لدخول، لخروج الهواء، لان الهواء من خلالها راح يخرج. ال vocal folds او ال vocal cords نفس الشيء، اللي هي الحبال الصوتيه، راح اشوفكم صورتها بعد شويه ايضا مره اخرى. ال larynx اللي هو الحنجره ذكرنا. بدينا ايضا هنا شرحنا ال tongue، اللسان، وقلنا مناطق اللسان هن خمسه: الاولى اسمها ال tip، الثانيه اسمها blade، الثالثه front، والرابعه back، واخر وحده اسمها ال root. الخمسه. طيب زين، يعني هنا ضروري جدا تتعرف على المناطق، لازم تعرف ال blade وينها، لازم تعرف ال tip وينها، لازم تعرف ال front وينها، ضروري جدا. زين، وقلنا هنا عندنا هاي المنطقة اللي هي سقف الفم نسميها ال palate. شنو ال palate؟ ال palate هي سقف الفم. هسه من تقول ن ن ن، the tip of the tongue touch the palate، تلامس سقف الفم. من اقول مثلا او مثلا هسه احنا صوت الن نسميه alveolar. Alveolar، ليش alveolar؟ لانه the tip of the tongue touch the alveolar ridge، تلامس ال alveolar ridge. مثلا نجي على ال velar، مثلا على سبيل المثال اعطيكم صوت من اصوات ال alveolar مثلا. النت ضعيف طلاب؟ نت ضعيف؟ صوتي واضح لو مو واضح؟ واضح أستاذ. احس ما الناس هواي طلاب بدها تطلع بعدين ترجع، فما اعرف يعني المشكله وين. طيب، اعطيكم مثلا من الاصوات ال alveolar او انا نعم، مثلا عندك من اصوات ال alveolar الس والزي والت والد والل والن. alveolar اللي هي ال alveolar ridge، ت ت د د. هسه انت من تقول د، the tip of the tongue، هاي tip of the tongue touch the alveolar ridge، لذلك سموهم alveolar. نجي على اصوات ال velar. ال velar هم من هم؟ اللي هم الش والج والتش والج. ش ش ش ج. The back of the tongue touch the soft palate، touch the velum. نهاية اللسان تلامس ال velum، لذلك سموهم velar او dental او كلهم الهم فد قواعد، ويعني لازم تعرف لذلك. طيب، نكمل. ذكرنا ايضا ال active articulators وال movable organs اللي هم اعضاء النطق المتحركين، وقلنا اعضاء النطق المتحركين هم ال lips، الشفاه تكون متحرك، اللسان يكون متحرك، ال lower teeth، الاسنان العلويه، ال vocal cords، الحبال الصوتيه ايضا تكون متحركه، بالاضافه الى ال velum، ال soft palate اللي هو يكون متحرك، بعض الاحيان يكون مرتفع، بعض الاحيان يكون منخفض. كذلك ذكرنا ال passive articulators. ال passive articulators، اعضاء النطق ال passive اللي هم ثابتين والغير متحركين، يعني they are upper teeth اللي هم الاسنان العلويه، وال alveolar ridge وال hard palate. ال alveolar ridge منطقه ثابته، ما تقدر تلعب بيها، ما تقدر تحركها يعني، لذلك هي ثابته. I cannot move it because why? Because it's already fixed. يعني هي موضوعها ثابته، we cannot change it. That's why we call this type of organs of speech it's passive, it's unmovable. عضو غير متحرك، تمام؟ يعني عضو غير متحرك لأنه لا يتحرك عند الكلام. مثلا الأسنان العلوية ثابت، ما تقدر تحركها. ال alveolar ridge ثابت اللي هو قرب الاسنان، نه هسه تقول نه نه، هو ما يتحرك، شفاه تتحرك بس هو ما يتحرك. ال vocal cords، الحبال الصوتيه، ذكرنا عليها، حكينا عنها بانها it's two band of elastic tissue laying opposite each other crossing the air pass. They contain glottis. اذا قلنا هي اللي تحتوي على glottis وتكون open او closed، وشوفتكم الصورة ايضا. الصورة شوفت لكم اياها لما تكون closed او تكون open، بعض الاحيان تكون. خليني اشوفكم الصورة مرة اخرى. مثل ما تشوفون هاي هي ال vocal cords. هاي ال vocal cords بعض الاحيان تكون closed، closed بمعنى قريبة من بعضها لبعض. شوف هذول، احنا مو قلنا عبارة عن شريطان اثنين، شريطين اثنين، هذول لهم اثنينهم، شوف متقاربين، لذلك راح يكون عندك vibration، اهتزاز. لما تكون open، open بمعنى مفتوحة، بمعنى ماكو اهتزاز للحبال الصوتية، بمعنى ان الهواء يخرج بدون اعاقة لمجرى، بدون اعاقة، بدون اهتزاز. There is no vibration, there is no vibration of the vocal cords. طيب، ذكرنا ال voiced، هذا حكيناه ايضا، لما تكون الاصوات ما عندي اهتزاز. ال voiceless لما ال voiced لما يكون عندي اهتزاز. ال voiceless when I don't have vibration, when there is no vibration، نسميها احنا voiceless. ال alveolar ridge، alveolar ridge، ال hard palate وال soft palate او يسمونها ال velum، هذه كلها مناطق ال palate قلنا عليها it's also very important. وهذا ايضا رسم توضيحي اخر مفصل عن ال soft palate، عن ال palate نفسه، اللي هم ال alveolar ridge اللي بالمنطقه الاولى بقرب الاسنان، وال hard palate، وعندك ال soft palate. طبعا الاصوات التي تخرج من خلال ال alveolar ridge، من يقول لي شنو هي؟ ما هي الاصوات التي تخرج بال alveolar ridge؟ Yes, sir. Yes. We have less sound from the post alveolar. لا، يعني لا يكون alveolar لو post alveolar؟ Post alveolar. يعني هو صحيح، هو ال post alveolar وال alveolar متقاربين بعد. Alveolar رجعنا. انا طلاب، انا قاعد اتكلم عن ال alveolar نفسهم، ما قاعد اتكلم عن ال post alveolar. ال post alveolar اللي هم ورا ال alveolar يكونون، مو alveolar يكون ورا. انا اريد ال alveolar نفسهم. اكو اصوات نسميهم اصوات ال alveolar. Yes، من هم؟ تدن. نعم. تدن. ت ت ج ت. لا، ج. لا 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 لا، ج لا، مو صحيح. الج ليس alveolar. الج، صوت الج ليس alveolar، نعم. استاذ، عندنا ت والد والن بال alveolar. س ش ج. اصوات ال alveolar نقدر نعرفهم من خلال النطق. خلينا نقول س، س، ز، ت، د، ل، ن. هذه حتى موجودات عندنا باللغة العربيه، نسميهم الاصوات المتجانسه. موجودات عندنا حتى بالعربي، يسمونهم اصوات متجانسه، اصوات تخرج بنفس الكلام، بنفس العضو، بنفس الطريقه. س ز تد، س ز تد لنا، دائما هم ال alveolar. س ز ت د ل ن، ل ن، تحس اللسان يلامس المنطقة بقرب الاسنان. ها هيك عندك مثلا نقول ال velar، ال velar، اصوات ال velar اللي هي لما the back of the tongue، نهاية اللسان، the back، منطقة ال back، touch the soft palate، تلامس ال soft palate، اللي هم ش ش. هسه انت لما تقول ش ش ش، نهاية اللسان تلامس نهاية سقف الفم، soft palate. جرب شوف، ش ج، عفوا، تش تش، ج ج ج. فهذه هي ال velar. طيب، ويعني احنا راح ناخذهن ان شاء الله ايضا بالتفصيل، كل صوت ونعرف شنو هم. ذكرنا اللسان وقلنا ايضا عليه مهم. هاي مناطق اللسان كلش ضروريه، لازم تعرف الاولى blade، tip، ثانية blade، front، back. اخوان، هذه كلش مهمة يعني. ال oral sounds وال nasal sound. Who can tell me what do you mean by oral sound and nasal sound? Yes, sir. Yes, what do you Can I mean by answer? oral sound? Can I answer? Hmm? Okay. Oral sound are those sound which we produce it with our mouth, but the nasal we produce it with the nose. The oral sound, the air comes out through the mouth, but the nasal, the air comes out through the nose. So what is the responsible for making oral or nasal sound? What is the responsible? Why there is oral sound and why there is nasal sounds? You are right. You have explained to me a wonderful definition. You said that oral sound, when we say oral sound, it means that this sound comes from noise, isn't it? And No, oral from the mouth. Sorry, nasal sound, oral sound, when the sound that any sound that pass or escape from the mouth. Yeah. Okay, and you said also nasal sound, it means that any sound that come from noise comes or through up, go through or pass or escape or release the same from the noise. That's right. I totally agree with you. But why? What is the responsible for making the sound is nasal or no or? Yes. Yes, Mr. Can Mahmoud. I? Let's hear from Mr. Mahmoud. Yes, Mr. Mahmoud. How do we know Yes, that? sir. Yes, please. How do we know that this is a nasal or no, oral sound? According to the velar organ, when it's low. According to soft palate. According to soft palate. Excellent. Soft palate. Yeah. Yes. Exactly. Also, it is called as the controller of the air stream. بالضبط، انا دائما اسميها يعني للمزحه اسميها دائما المنظم او الحنفيه، هي اللي راح تتحكم بالهواء. تشوفون هاي المنطقه، هاي هون هي، هاي متحركه، اذا ارتفعت لي فوق راح يخرج الهواء من خلال الفم، لذلك نسميه oral. اذا انخفضت لي جوا، lowered، الهواء راح يخرج من خلال ال nose، لذلك راح نسميه nasal. هاي هذه هي ال oral وال nasal sound. يعني ضروري جدا نعرف هذا الحكي. يعني ال glottis اعتقد احنا اخذناها، it's a space او it's a gap between these vocal cords، يمر من خلالها الهواء. ال pharynx اللي هو البلعوم، larynx الحنجرة، رئتين، voiced، هذا حكي كله احنا ذكرناه. تعريف ال weak consonant وال strong consonant وال consonant وال vowel، ان شاء الله استاذ محمود راح يوضح لنا اياهم بالمحاضره القادمه.